بيعوي كتير كلبك لما بتفل من البيت، هيدا دليل انه بيعاني من separation anxiety او قلق الانفصال. وتنخفف من هيدا التصرف رح كون عم بعطيكم 3 نصايح اساسيه. 1، لازم نفل من البيت على مهلنا ونجرب ما يخليه يحس علينا. 2، نكون عم نعطيه قبل ما نفل لعبه او تريتس هو بحبها. 3، نكون عم نقضي معه وقت اكثر ونلعبه. بس ما تنسوا انه كل شيء behavior بده وقت.